احس اني مستحي اسولف. مرة فتحت بث، يعني بث امس ما هو محسوب، اقصد بث يعني. يوه اسبوع والله طولت، والله اني طولت. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، صبحكم الله بالخير، صباح الخير. من صغرنا. ليش حاسس اني مستحي؟ استغفر الله. خلاص وربك هذا خلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيقة دقيقة دقيقة، والله جتني نوبة ضحك مدري وش، والله جتني نوبة ضحك غريبة ما أدري وش تبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير، وشلونكم؟ عساكم طيبين؟ شلون دنياكم؟ عساكم؟ استغفر الله. سلطان، تذكرت ذاك اللي يقول، اللي بيغني قاعد يضحك، اصبروا لازم نهدى شوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اصبروا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباحكم الله بالخير يا اخوان، شلونكم؟ عساكم طيبين ان شاء الله. اعتذر عن الاختفاء اللي صار هذا، يعني عن البثوث الفترة اللي راحت، ولكن انتم تدرون وانا ادري انه لم يكن اختفاء. اوف معدتي قاعد تسوي اشياء. لم يكن اختفاء بدون سبب، يعني انتم تعلمون وانا اعلم انه كان اختفاء بسبب اني قاعد اصور البودكاست. ف ان شاء الله باذن الله تعالى بتشوفون شغل بيض الوجه، و اهلا وسهلا، شكرا لكم، شكرا صح، شكرا على كل شيء تقدمونه، الله يبيض وجيهكم ويجمل حالكم. و والله العظيم باقي باقي ضحكه، والله باقي ضحكه بس. الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم، ولا يخليني منكم ويطول اعماركم. سلطان، واو ايش فيك انت؟ شكرا لكم. طبعا هذه يا اخوان قهوة بريث. صج والله، اي صج والله، نقدت على، مو نقدت على نفسي يا اخي. توك فاتحي توي تاخرت انا اسف. ما ادري، تعرفون الحالة تجيكم حق الضحك هذيك، بريث ال group بس ما عندي دليل. ايه كان بريث، كان تحت ملك ابو ميض، تخيل الله ايام برنامج، ثم شريناه منه بعد ما طلعنا من البرنامج. ترى اللي طيحنا بالبريد خير الله على فكرة، يعني المعلومة بس، اللي طيحنا بالبريد خير الله مش حنا، كان يجيب لنا منه ايام البرنامج، كان كل ما طلع عنده شيء يجيب لنا منه، يجيب لنا قهوة ويجيب لنا حلا. في يوم والله شفنا، اللهم صل على محمد، قهوة طيبة، صرنا ايش؟ نحب الكافي هذا. راحت الايام، جت الايام، راحت الايام، جت الايام، سكننا جنب الكافي، فخلاص صرنا ما نتقهوى الا هنا. متى تنزل الحلقة؟ مرحبا سما. اليوم شنو؟ دخلنا الثلوث. ليش مختفي امس؟ امس تعبان مريض مرضت. صح، شكرا لكم، شكرا، بيض الله وجيهكم على الهدية اللي وصلت، الله يبيض وجيهكم لا يخليني منكم. دخلنا الثلث صح؟ تحرر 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 تحرر. ها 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 ها. اللي اقدر اقوله لكم اقل من اسبوع ان شاء الله، اقل من اسبوع تنزل حلقة اولى ان شاء الله. وين ابو فهد؟ ابو فهد بالغرفة والله، قلت له تعال، قال لي شيء يجيك، للحين ما جاني، عنده دوام بينام، ما ادري ايش وضعه، عنده بيجي بينام. احس 1/1. لا مو موعد تحت زواج، هو 1/1 يعني. تحديد الزواج بدري، تحديد موعد الحلقة ما له دخل بالتواريخ، ما ربطته بأي تاريخ عشان ما أنكب نفسي. تحديد ليش نسيت ايش كنت اقول؟ ايه، تحديد الحلقات بناء على مثلا، خليني اقول لك جاهزية الحلقة، متى ما يعني تجهز، من باب من المونتاج وكذا. مجرد ما تجهز الحلقة الأولى نبدأ نقيس عليها، خلاص يصير في جدولة واضحة. فأنا تعمدت إني ما أربط نفسي، الحلقة الأولى فهد بجاد إن شاء الله. هلا يوسف. فأنا تعمدت إني ما أربط نفسي في تاريخ معين ولا في شيء، عشان ما أتورط أنكب نفسي. فهمت علي؟ سلطان، هل بتروح الجنوب بالصيف؟ إذا خلصت شغل قبل الصيف إن شاء الله، إذا ما خلصت شغل عاد شكرا لله. يوسف ما جاء الرياض؟ والله جاء، قعدت معه نص ساعة ثم بعدين راح. صدق يعني ما صورته، ما أدري ليه ما صورت، كنت وقتها من دبلة سبدي، وهو قال الله يدبل سبدك زود، فاندبلت سبدي زيادة. أمس كنت بالواقع؟ نعم صحيح، أمس رحت مع المستجد هذا اللي مقدم البرنامج الجديد، يحسب الدعوة لازم أولياء أمور، خاف يوم راح قال بك تجي معي، قلت يلا بجي معك عادي، شكرا لله. مع التلميذ اللي يوم طلع المسرح جحدني، بدأ يتغطرس علي الوسخ، صرت أنا تلميذ. سلطان ايش؟ رحت سلطان بحلقة عمر بدل الترتيب تصرف. الشيء اللي اقدر اني اقوله لكم، والشيء اللي اقدر اني يعني اتاكد منه تماما، ان كل حلقة بتقول انا احسن من الثانية، سواء فهد سواء عمر سواء غيرهم. بتجيكم ان شاء الله كل حلقة تنافس الثانية باذن الله تعالى. هذا الشيء اللي انا متاكد منه باذن الله تعالى. الشيء اللي برضو بعلمكم، بكرة الثلاثاء عندي تصوير الحلقة الثالثة، لا يمكن تكون الحلقة الرابعة. الربوع تصوير الحلقة الثالثة. الثلاثاء عندي. حلقة. حلجي يستاذن مني، ما عليه. لا اصبر خليني افهم، خليني ارتبها لكم. بس الثلاثاء عندي تصوير الحلقة الرابعة، الربوع الحلقة الثالثة، يعني عكس بعض، فهمتوا؟ يعني بيكون فيه. ليش طبعا بصور الثلث الربوع هذه؟ يعني بعدها اقعد يمكن ليش ملخبط؟ لان في ضيوف من برا الرياض، فيعني صار في ترتيب. لاني بقعد بعد الحلقة الرابعة ان شاء الله شهر تقريبا بدون تصوير بودكاست، لان بكون عندي شغل ثاني. فقلت بصور 4 حلقات، اضغط نفسي الفترة ذي عشان خلاص تبدا تنزل الحلقات هذه وانا اتفرغ الشغل الثاني، ثم ارجع اصور. فهمتوا علي؟ كذا. وش الشغل الثاني؟ ما بتشوفونه قريب. مو انا الكمبارس يا حبيبي. قريب ولا قريب بدو؟ لا لا قريب قريب، لا لا قريب جدا يعني على طول بتشوفون. اليوم عندي بعطيكم التفاصيل كاملة، انتم تدرون بس يعني بعدين يعني لا خلاص يعني اتفقنا وكل شيء، بعلمكم كل شيء. اليومين هذه ايش؟ راح ال comment. يعني كيف ندري؟ تدرون ما يحتاج طقطق على بعض، يعني انا اعلم وانتم تعلمون وكل ابونا يعني دارين وش الموضوع، بس لازم نعلن يعني بشكل رسمي. لا لا والله شوف اسمع يعني لا حد يضحك ورب الكعبة. شوف أنا ما كنت مقتنع بالموضوع ببداية الأمر لما جاني العرض، صدق استغربت يعني ما هي داخلة مخي الفكرة. ثم يوم قعدنا ورحنا وجينا وصار في كلام يعني طلع على فيه يعني فهمتوا يعني مو فجأة الإنسان الأولى والله العظيم عشان نضحك ما تضحكون. أنا شوف أنا ما أحب أمدح نفسي بس أنتم بتشوفون. والله بتشوفون إن شاء الله بشغل مرتب، بس لا تضحكون العرب علينا بس. خلاص من صغرنا. أنا بسامي البقمي منورانا ومشرفانا. لا منورنا ومشرفنا، مش منورانا ومشرفنا. كيف منورانا ومشرفنا؟ لكن مصري لا سلامات مصري شكو. سلطان تلميحة please. هاليومين بتشوفون كل شيء خلاص، أكثر من كذا تلميحة إيش فيه؟ إيش تبون يعني؟ اليوم بعلمكم كل شيء، يمكن على الربوع الخميس بعلمكم كل شيء. سلطان تتكلم كل مرة، سلطان ليش تتكلم كل مرة يتكنسل السفر؟ هالمرة يعني كنسلت السفرة خير، يعني كيف أشرح؟ يعني جت شيء كويس، يعني ما تكنسلت السفرة والله لأن مثلا كذا، لا تكنسلت، هي ما تكنسلت، تأجلت بس. تكنسلت لأن جانا شيء حلو يعني، اللهم لك الحمد، جانا شغل. ما حد بيكب رزقه عشان يروح يسافر. خلني أروح أترزق الله ثم أسافر. مو تكنسلت، تأجلت يعني بس. ما اديناش، قلنا خلنا بعد ما نخلص شغلنا نروح. تأجلت متى؟ يعني يمكن بعد شهر، شهر ونص، شهر ونص، نشوف شنو عليه. بنخلص شغلنا ونشوف. لكنها مسألة انها تكنسلت السفرة ولا ما تكنسلت السفرة، هي مجرد انها تأجلت فقط. يعني ايوه، شهر سنة وسنة 4 سنين وانت ما سافرت. شوف اعطيكم معلومة بس صدق، انا ادري قاعد تدبون تضحكون، بس بتكلم معكم جد. تدرون اكثر واحد يبغى يسافر انا، بعيدا عن المحتوى، بعيدا عن اني بصور، لا لا لا، انا ودي اسافر بعيدا عن اي سبب ثاني. ابى اطلع لاني قاعد امر بفترة ضغط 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 ضغط، احتياج، بس بروح استجمام برتاح. بس شغل اولى، رزق اولى يا اخوي. عندك شغل خلاص، خلص شغلك بعدين روح سافر. مو منطقي اني اسحب على شغلي عشان اروح اسافر، صح ولا لا؟ صار عندي شيء، صار عندي شغل، لازم اخلص شغلي اول، شاطر او لا، الشغل الثاني اللي جاني او لا، من اني اسافر. ولا والله ان ودي ترى اكثر منكم يمكن ميت على السفر، ابغى اسافر، ابى اطلع، ابى اروح اي مكان عادي عادي. انا ما عندي مشكلة بفلوس، حتى لو تذكره 150 ريال ورب الكعبة ما عندي مشكلة بفلوس ترى، بس اني بسافر اهم شيء. صار عندي سؤال، تفضل يا مبذر. لا لا يا اخوان، السفر ما في تبذير يا اخوان، اهم شيء الواحد يستانس ترى، الوناسه ولا فلوسك ما راح تدفن معك ترى. تذكرة 150، تذكرة 150 ما توديني الاسكاك. 150. وعليكم السلام. الله لا يسخط علينا. اوه جبت العيد، سكبت الماء، مو مبين صح؟ كأني سكبت الماء، سكبته مرة أخرى. ايش فيك أنت؟ طلع غني. إيه لا لا ما عندي مشكلة، سكاكي سقف من العالم غالية صح. غني وتشرب ماي، حذفة المليون مثل حتى القطوف صح. يو لو اوصل للمرحلة هذيك، صوت اصابعك يخوف، ما سمعت صوت كوعي، ما ادري سمعتوه ولا لا، صوت خفيف. بتفك؟ لا اعطيكم معلومة ترى، انا قبل انا افك اعضاء جسمي، افك ايدي، افك ركبي كذا، اعلقهن واروح انام. مستحيل كل هذه الاطراف وانا كامل، مستحيل. استغفر الله. بعيد الشر، استغفر الله استغفر الله، يعني ما قصدي، لا ما قصدي، اوه ما قصدي، ما قصدي، اوه استغفر الله، ما قصدي ان يعني هي ذبة على نفسي، فهمتوا؟ استغفر الله استغفر الله استغفر الله، ما قصدي ما قصدي. والله ما قصدي. استغفر الله استغفر الله استغفر الله، بعيد الشر، يلا بعيد الشر، استغفر الله. الحمد لله ان الله يفهم بالنوايا. لا مو قصدي كذا، الحمد لله ان الله يحاسب بالنوايا، ان الله يعلم بالنوايا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. غير الموضوع يا اخوان، غير الموضوع، غير الموضوع. والله قاعد اقول اشياء غريبه، انا قاعد اغير الموضوع عشان ما استغفر الله. انت بالجوف؟ لا والله ماني بالجوف، قاعد بالرياض. فيوزاتك ضاربه. تمثل وش؟ ما امثل، من قال اني امثل؟ لا يكون انت. اي والله انها انا. طيب عادي بكيفكم، واكثر واحد عنده اشياء انا. ورب الكعبة يعني اشياء، يعني فهمتوا؟ يعني مشاهد. اسمع، انا ما ابغى نسولف زياده، والله اعطيكم كل شيء. انا اعرف نفسي، ما اكتم نفسي، يعني ما اسد ثمي، العلم ما اقدر اخليه بثمي، اعلم على طول خلاص. هاليومين بعطيكم تفاصيل كامله. اللي اعرفه يعني اني مظلوم، بس هذا اللي خلاص، حد يسالني زياده خلاص. اوف. مظلوم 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 مظلوم، والله اني مظلوم. مظلوم بكل مكان. حتى بالمسلسل، والله بكل مكان، كل مكان مظلوم. عبد الله الزميلي، استغفر الله. من صغرنا واحنا بنبكي. خلاص خلاص خلاص، نغير الموضوع، نغير الموضوع عشان ما نجيب العيد. نغير ايش؟ ارحبوا اسمع اسمع، شكرا، خلاص نروح نغير الموضوع. صح صح صح، المعلومات قاعد تحطونها صح، بس خلاص بعدين بعدين. بس انه ما ادري والله، انا ما ابغى اتكلم خلاص. ما ادري والله، لان حتى ابو عواض ما ادري ايش وضعه يعني، ما ادري ما ادري ايش صار، ما ادري ايش وضعه. ارسله ما يرد علي من امس. خلينا نشوف ايش عليه بعدين، بعلمكم لما كل التفاصيل. خلاص الحين غير الموضوع. اوصلتنا رساله من وزاره الداخليه، خلاص. يعني امك تيشيرت. من صغرنا.